أنا ودكتور رياض، لقطة المباراة، وكالعادة يظهر جلال حسن بدور القائد المحترم. خلونا نشوف هذه اللقطة اللي كانت حاضرة من المباراة وفيها سر. عيدوها شباب على مود تتوضح لغة الشفايف. بايش تعال، شبيك مريض، شبيك. جلال حسن طبعا يعني تجلت الروح الرياضية بهذه اللقطة. تخيلوا أن جلال حسن الوحيد اللي اكتشف أنه بايش مو بضعة، بايش اللي مصاب بالإنفلونزا وأصر أن يشارك بهذه المباراة. يعني أول 10 دقائق جلال اكتشف أنه بايش مو بضعة. فإحنا نحكي الروح الرياضية بهيش مباريات تنافسية غريمين، وفعلا دور القائد المحترم. نعم، تعرف أنت كابتن جلال يعني من كثر الخبرة اللي حصل عليها يقرأ وجوه اللاعبين، يقرأ أداءات اللاعبين، يعرف أنه أداء إبراهيم بايش.